السلام عليكم، ازيك يا شباب؟ كل سنه وانتم طيبين. لو انت داخل عشان انا بقول ندمت اني اشتريت النوت 10 برو، فالتليفون معايا كمجمل ممتاز جدا، بس انا بتكلم في نقطه التوكيل بتاعه. طبعا الوكلاء في الدول العربيه ممكن يبقى غير مصر، فمشكله النوت 10 برو في التوزيع بتاعته. ناس كتير كانت مستنياه من شهر 1 وشهر 2، ما رضتش تجيب تليفون واستنيته، والتوكيل قال هينزل في اول 4، وبدانا اول اسبوع يعدي، تاني اسبوع وقال لك خلاص تروح تحجزه، والناس بدات تروح تحجزه. من اول يوم قال لك الكميه خلصت وخلاص مش متوفر. غير كده محلات كتير كانت بتحجز كميات اكبر بكتير من الاحتياجات بتاعتها، بحيث تبيع تليفون بعد كده سوق سودا، تبيع الجفت لوحده وتبيع تليفون لوحده وبسعر اعلى. فدي كانت نقطه، ولازم التوكيل ياخد باله في النقطه دي، انك توصل للمرحله دي في السوق المصري ويبقى ناس كتير شايله التليفون. فدي مرحله ما تبوظهاش، لانك وصلت عليها بصعوبه او وصلت ليها بصعوبه. فلو هنتكلم على التليفون ده كمجمل، فالتليفون ده هيقدم لك افضل قيمه مقابل سعر، هتاخد قيمه ممتازه جدا مقابل السعر. فيلا نستعرض مواصفاته على السريع ونقول ايه المميزات اللي فيه وايه العيوب. احنا مش هنقول عيوب او ايه الحاجات اللي كنا نتمنى اللي هي تبقى فيه. فيلا نبدا الفيديو. اولا التصميم جاي زي اخوه الصغير النوت 10 العادي، هتلاقي الاي بتاعته ظهرت فوق، يا ريت تشوفه وتدي نظره عنه. ولو هنتكلم عن الخامات، فالخامات هنا جايه من الازاز، هتحسوا انه متقفل صح مع الوانه وشكل الكاميرات، بس هنا البروز اكبر بكتير من النوت 10 العادي، يمكن عشان عدد البكسلات ال 108 بكسل هي اللي مبقلظات. خلاص البرنامج اتفضل. فلو هتتكلم هتحس انك شايل حاجه اعلى من الفئه دي بكتير، وهو بالفعل زي ال 100 تي اللي كان جايب 7000 و 8000. فالتصميم هنا صارفين عليه فعلا ويستاهل. ولو هتقلب التليفون، عندك اهم ميزه وهي الشاشه. عندك الشاشه هنا 6.67 او 667 انش فول اتش دي بلس من نوع اموليد، ودي ميزه موجوده في سلسله النوت، مع تردد شاشه 120 هرتز مع الاتش دي ار 10. يعني هتاخد شاشه ممتازه جدا كمشاهده او كلعب، مع زوايا رؤيه ممتازه ودقه الوان مثاليه. فزي ما قلنا كل المواصفات بتاعت الشاشه دي 120 هرتز اللي بتستقبل 120 صوره في الثانيه الواحده، او انها اموليد، فدي هتديها افضليه انها هتكون افضل شاشه موجوده في الفئه دي. فمش هنتكلم اكتر من كده عن الشاشه لانها مش محتاجه كلام. ولو هنتكلم عن الاعداد الداخلي، هنا التليفون جايب معالج من سناب دراجون 732 جي اللي كان موجود في البوكو اكس 3 العادي، مع كارت ادرينو 618 هيديك اداء ممتاز جدا، وهتحقق على منصه انتودو بنش مارك حوالي 300,000 نقطه، فده رقم كويس جدا. يعني هيشغل لك كل حاجه انت عايزها، مش هيأثر معاك في حاجه نهائي. بس انا كعميل ما بحبش اسم المعالج بتاعي يتكرر في التليفون قبل كده، يعني التليفون ده او المعالج ده اتكرر في تليفون بوكو اكس 3 العادي، فانا ما احبش اللي هو يتكرر في التليفون اللي انا جايبه. ممكن تحط لي معالج فلاج شيب قديم عادي مش هزعل، او ممكن تسمي لي المعالج ده 733 جي عادي، ممكن تضحك عليا ولو عايزين نفس الاداء. بس لو هنتكلم جد فالمعالج ده ممتاز جدا، هيديك اداء ممتاز جدا. سامعك اللي بتقول لي معالج البوكو اكس 3 برو، طبعا ده حاجه وده حاجه، وهنعمل مقارنه في الفيديو الجاي او اللي بعده ما بين التليفون ده والتليفون ده، فما تنساش الاشتراك علشان يوصلك المقارنه اول ما ننزلها. فخلينا في النوت 10 برو دلوقتي. كالعاب كول اوف ديوتي، بابجي، كل ده هتشغله زي الفل. بس طبعا اللعبه لسه ما عملتش ابديت للمعالج ده من ايام البوكو اكس 3، فاللعبه هتشتغل معاك على الاتش دي مؤقت، يمكن علشان نزل في تليفون تاني هيبقى في اهتمام اكتر بالمعالج ده، وهتشغل بابجي على سيتنج اعلى، لان المعالج ده يقدر حرفيا يشيل اعلى من الاتش دي. فالاداء زي ما بنقول اداء كويس جدا وممتاز. ونقطه اخيره عاوزين نتكلم عليها، ان المعالج ده في شركات بتنزل المعالج اللي اقل منه 720 جي ب $300، يعني بحوالي 6000 او 5000 ونص. فالنقطه دي عايزك تحطها في دماغك. ولو هنتكلم عن نقطه مميزه جدا وهي السماعات الاستيريو، مش هنتكلم كتير عنها، هسيبكم انتوا تسمعوها، وطبعا مش هتبقى نفس الجوده على الطبيعه.
ونيجي هنا للكاميرات والميزه الثالثه. اول كاميرا عندنا هي الكاميرا الاماميه 16 ميجا بكسل بفتحه 2.5، بتاخد منها صور كويسه جدا مع الاضاءه العاليه والمناسبه، وطبعا هتقل كل ما الاضاءه تقل. ولو هنيجي للكاميرات الخلفيه بقى ونسمع الارقام الغريبه، واول كاميرا عندنا 108 ميجا بكسل فتحه 1.9، وكاميرا ثانيه للتصوير الواسع 8 ميجا بكسل بفتحه 2.2، وكاميرا مايكرو 5 ميجا بكسل وعزل 2 ميجا بكسل الاثنين بفتحه 2.4. فالتشكيله دي كلها هتاخد منها صور كويسه جدا، وبالذات مع الاضاءات المظبوطه هتطلع جوده ممتازه جدا في الصور. وبعض الاحيان كنت بصور في اضاءه منخفضه جدا كانت بتديني صور عظيمه. وطبعا الفيديو هنا بيدعم ال 4K، وزي ما قلنا فالكاميرات هنا هتبقى من مزايا الجهاز. ولو هنتكلم على الشبكات فالشبكه كويسه الى حد ما مع اورنج، لكن كانت اتصالات بايظه خالص ما كانش بيجمع. ولو هنتكلم على السنسور فالسنسور ممتاز ما فيهوش مشكله، مجرد ما بتحطه على ودنك بيقفل ما فيهوش اي مشكله. ولو هنتكلم على البطاريه فالبطاريه هنا جايه 5020 ملي امبير مع شحن سريع في العلبه 33 واط، هيديك اداء ممتاز جدا طول اليوم، مش هتقابل اي مشكله زي معظم الموبايلات في الفئه دي. فما فيش مشكله مع البطاريه، وبتشحن من 0 لحوالي 100% في ساعه و5 دقائق. فزي ما قلنا البطاريه هنا كويسه جدا وهتقضي معاك اليوم ما فيهاش اي مشكله. من الاخر التليفون ده مش هتلاقي حاجه مش بتشدك فيه، كاميرات ممتازه، اداء قوي، بطاريه كبيره، خامات ممتازه، وسماعات ستيريو. كل ده هتلاقيه في تليفون ميد رينج، فدي حاجه ممتازه جدا. طبعا دي كانت مراجعه بسيطه للنوت 10 برو. لو عايز مراجعه مع الاكس 3 برو او النوت 9 برو او النوت 8 برو ما تنساش تكتب لي تعليق في كومنت، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.